شغلتنا كلها تفاصيل، مش بس الشكل النهائي او الصوره الديكوريه اللي بيبان النهائي للعميل، لكن انا عارف طبعا ان دي حاجه مهمه جدا واحنا بنهتم بيها. معانا ان شاء الله هتقدر تستفيد من كل جنيه هتقدر تدفعه، وهتعيش حياه مستقره، مش هتبقى عندك مشاكل في اي حاجه اسستها او تعبت فيها، لان احنا بنهتم كويس جدا جدا بالتفاصيل.